يا فرح ما تمت خد الغراب وطار. فرحان فينا يا فؤاد؟ بدل ما تزعل على زعل ولادك جاي تشمت فيهم؟ جرايا سلوى، وانت كل ما تيجي تتكلمي عن نفسك تتكلمي كأنك العيال؟ اه شمتان، ومش مكسوف اقول اني شمتان. والله اللي يدور وراك يلاقيك كنت عارف ان هي هتعمل العملة دي، وعشان كده مخدتش ولا ملي. طب ما تقولي بالمرة ان انا كنت متفق معها انها تسرقكم. لا طبعا، من باب اولى كنت قابلت العرض من باب. لا ازاي؟ امال يفرح ويشمت فينا ازاي هو والست مسك؟ تلاقيك فرحان والدنيا مش سايعاك انت وهي. انتوا شايفيننا مذلولين ومش طايلين. اللي بيختار الذل يستحمل يا سلوى. وانت اخترتيه لما كان بفلوس كتير. جربيه بقى وبلاش. الذل هو الذل في الحالتين يا هانم. مش قلت لك هيدينا محاضرة تانية؟ ما سمعتش كلامي؟ ما خلاص بقى يا بابا، الحدوتة البايخة خلصت من حتى قبل ما تبتدي. لا يا حبيب بابا ما خلصتش. الحدوتة ما خلصتش. مسك عرتنا. كشفتنا قدام نفسنا. لدرجة إن إحنا مش هنقدر نرفع عينينا في عينين بعض بعد كده. لسه مصر تكبرها برضو يا بابا؟ عشان هي أصلا مش صغيرة يا مصطفى. أقعد اندب لوحدك. أنا قايمة. عارف البيت مسك؟ لو عملت الحكايه دي بجد تبقى بنت جدعه وعرفت تكسرنا صحيح. صراحه ربنا لو مش هي يبقى احنا خدنا اللي نستاهله. اسمع من ابوك يا مصطفى. ليه كل ده يا مسك؟ ليه؟ ايه ده في ايه؟ ايه اللي ليه؟ بتلعبينا وتلففينا وراك اللفه دي كلها ليه؟ ليه بتدينا فلوس باليمين وتسرقيها مننا بالشمال؟ انا؟ انا اسرق منكم انتوا؟ والله؟ والرجاله اللي محبين وشهم اللي دخلوا علينا البيت بعد ما نزلتي بشويه؟ اللي ما خدوش من البيت كله الا شنطه الفلوس بس؟ صدفه؟ ايه اللي انت بتقوليه ده؟ وانا هديها لكم ليه من الاول لما ناويه ابعت واحد ياخدها تاني؟ اهو ده بقى اللي هيجنني ونفسي افهمه. اهانه وبلعناها. ذل وقبلنا بيه. كل اللي انت عايزاه يا مسك وعملناه لك. طب كان ايه لازمته من الاول؟ كان ممكن يبقى عندك الشجاعه وتيجي تقول لنا مالكوش حاجه عندي. هو ده اللي كنا متوقعينه منك حتى بعد ما عملنا لك اللي انت عايزاه. انا ما بقولش كلمه وارجع فيها يا مره. لا رجعتي بالكذب والخداع والسرقه. انت مش احسن مننا يا مسك ولا اي حاجه. ومهما حاولتي تصوري لنفسك انك عندك حق، لا انت ما عندكيش حق. طب اهدي اهدي وقعدي. لا مش ههدى. من ساعة ما رجعتي من بره بتعاملينا زي الزفت من فوق وكأنك منتينة تانية. عمالة أقول لنفسي معذورة، ما وقفناش جنبها في أزمتها، جينا مع الزمن عليها. لكن الحقيقة أنت لا معذورة ولا عندك حق. كل اللي جرالك كان باختيارك أنت يا مسك. طريق مشيتي وأنت كبيرة وعاقلة وفاهمة انت بتعملي ايه كويس قوي. فما تجيش بعد السنين دي كلها وتحملينا احنا الذنب والمسؤوليه. انت مش احسن مننا يا مسك ولا اي حاجه. فاهمه؟ انا مش زعلانه على الفلوس على فكره ولا اي حاجه. خليها لك. اشبعي بيها كلها. ولا زعلانه انك فرقتي بين ابويا وامي. كل ده في الاخر كان باختيارنا احنا. واحنا اللي قبلنا بيه. انا كل اللي حاسس فيا بس دلوقتي اني ازاي اشوفك بقيتي سودة قوي كده من جواك. كانك وحش. مش بني ادمه زيك زينا. مروه مروه اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه. واتش ات، ما تخليش حاجة تفوتك.